إلهنا يا مولانا ورجاءنا، أعتقت في أول الشهر وأوسطه رقابا، نسألك أن تجعلنا في جملة المعتقين. اللهم اجعلنا ممن نجا من النار، واجعلنا ممن فاز بدار القرار. إلهنا ومولانا يا من له في كل ليلة عتقاء، يا الله يا الله يا الله، ملحين نسألك متذللين ندعوك أن تعتق رقابنا من النار، وأن تحرم على النار أجسادنا. اللهم اجعل بيننا وبينها برزخا وحجرا محجورا، باعد بيننا وبين النار كما باعدت بين المشرق والمغرب. اللهم حرمها علينا وعلى آبائنا وأمهاتنا. اللهم اكتب لنا الضمان والأمان والحماية والوقاية والكفاية والهداية والرعاية والعناية، إنك أنت البر الكريم. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا، ردنا إليه ردا جميلا. اللهم ارحمنا بالقرآن، وارفعنا بالقرآن، وأغننا بالقرآن، وأعزنا بالقرآن، واحمنا بالقرآن، واجعلنا من أهل القرآن. اللهم طهر صدورنا لتكون أوعية القرآن. اللهم متع نواظرنا وأسماعنا وأبصارنا وألسنتنا بالقرآن. اللهم أحينا بالقرآن. اللهم وأمتنا على القرآن، واجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وأنس أرواحنا. اللهم اجعله جلاء همومنا وذهاب غمومنا. اللهم اجعله جلاء همومنا وذهاب همومنا وغمومنا وأحزاننا. إلهنا يا مولانا ورجاءنا، أعتقت في أول الشهر وأوسطه رقابا، نسألك أن تجعلنا في جملة المعتقين. اللهم اجعلنا ممن نجا من النار، واجعلنا ممن فاز بدار القرار. إلهنا ومولانا يا من له في كل ليلة عتقاء، يا الله يا الله يا الله، ملحين نسألك متذللين ندعوك أن تعتق رقابنا من النار، وأن تحرم على النار أجسادنا. اللهم اجعل بيننا وبينها برزخا وحجرا محجورا، باعد بيننا وبين النار كما باعدت بين المشرق والمغرب. اللهم حرمها علينا وعلى آبائنا وأمهاتنا. اللهم اكتب لنا الضمان والأمان والحماية والوقاية والكفاية والهداية والرعاية والعناية، إنك أنت البر الكريم. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا، ردنا إليه ردا جميلا. اللهم ارحمنا بالقرآن، وارفعنا بالقرآن، وأغننا بالقرآن، وأعزنا بالقرآن، واحمنا بالقرآن، واجعلنا من أهل القرآن. اللهم طهر صدورنا لتكون أوعية القرآن. اللهم متع نواظرنا وأسماعنا وأبصارنا وألسنتنا بالقرآن. اللهم أحينا بالقرآن. اللهم وأمتنا على القرآن، واجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وأنس أرواحنا. اللهم اجعله جلاء همومنا وذهاب غمومنا. اللهم اجعله جلاء همومنا وذهاب همومنا وغمومنا وأحزاننا.